مرحبا بكم. عندي البنات اليوم جوج وصفات اللي غادي ندير لكم الحلوه ديال البهله ولا الغريبه ديال الزيت اللي كدير مع اللوز والجنجلان. الوصفه الثانيه لي بغوشيت ديال اللحم ديال الدجاج اللي درتو بالفلفله خضراء وحمراء مطيشه والبصله، كيجيو رائعين البنات، جربوهم وفوالا. نتوما كتشوفوا تيجيو باش مشقين هشين، ما كيتكسروا ما والو، جاو ناجحين 100%. الوصفه الثانيه ها هي. مرحبا بكم عندي من جديد. السلام عليكم، لاباس كي دايرين؟ وصفه جديده. حنا دوكا على ابواب العيد، ان شاء الله يدخل علينا بالخير وبالهنا والراحه وتعيدوا العقبه المال. ان شاء الله اليوم بغيت ندير لكم غريبه ولا كيقولوا لها البهله، زعما المسائل تكون بسيطه، ما تيكون فيها بزاف د الحوايج. المهم غادي نبداو ان شاء الله، خليكم معايا. كيخصنا الدقيق، انا درت تقريبا نص كيلو الا ربع. المقادير ديرهم على حساب داكشي اللي بغيتو. فوالا. كاين الفرينه كتشرب، كاين ما كاين الفرينه كتشرب. الزيت درت 2 كيسان. بوغ لانستو غادي نجرب كاس، وغادي الا خصني غادي نزيد كاس. درت الجنجلان اللي حمصتو شويه. هي ما فيهاش بزاف المسائل، اللي بغا يدير فيها اللوز يدير فيها اللوز. غندير فيها واحد الخماره ديال الحلوه، هادي حتى هي اختيار، كاين ما كيديرش فيها. الوالده ديالي كانت كديرها، ما كديرش فيها الخميره. السكر البنات، السكر ديروا سكر كلاصي، انا ما عنديش ولا ما فياش اللي يمشي له الشوف. فوالا. وشنو باقي خاصني؟ القرفه. القرفه هي اللي كتعطيها الهشاشه ولا كتعطيها دوك التشققات. واش خصني باقي؟ الملحه. البنات هاد اللي كتبغي بزاف الدليك. بسم الله على بركه الله، غادي نبدا. لا، غادي نبدا ان شاء الله بالزيت. لا، ندير الملحه يا ربي. هادي القرفه غندير كاع المسائل ديال سميتو. السكر من الاحسن اللي عندكم سكر كلاصي، والسكر حتى هو تيبقى على حساب شحال درتو ديال الفارينه، ولا شحال درتو ديال سميتو، على حساب الذوق. كاين فيها واحد شويه الجنجلان، ما كاين مشكل. وندير فيها الجنجلان. الخماره البنات غنديرها حتى اللفه. بسم الله، غادي نبدا. السر ديال هاد الحلوه البنات هي تتبغي دليك مزيان، ما تكثروش ليها الزيت، كتسحقوا واش الزيت اللي كتجمعها. بقى ديروا الزيت حتى تجمع لكم غير واحد شويه. المسائل تجمعوا مزيان بعضياتهم. وغادي نديرو الزيت شويه بشويه. بسم الله. ديروا كاس، 2 3 على حساب لافارين ديالكم حتى تجمع لكم. الا خصاتني راه غادي نزيدها. انا ما درتش بزاف، درت غير نص كيلو الا ربع صافي.
كتشقق ليه كاين ما كتشقق ليه على حساب الفران. الفران غديروه حتى هو على 200 درجه الا كان ديال الضو. غتسخنوه مزيان. ملي كديروا الحلوه كتنقصوا. غنزيد الكاس الثاني وغادي نشوف عيني ميزاني. هاد الحلوه هي كدار في الزمان في الاعياد في المناسبات سيرتو في هاد العيد تيكون بزاف هاد البهله الغريبه ولا تيكونوا بزاف لي صابلي. هادو هما الحلاويزات اللي كيكونوا في هاد الاعياد الصغار. ديروا فيها البنات النافع حتى هو النافع الا عندكم ديروه. انا ما خسرت لي الماشينه اللي كطحن. نكمل هاد الكاس الثاني. بنات هاد الكيسان ديال العنبه ديال 150 مليلتر هي كتبغي بزاف الحكان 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 حتى كتجمع بوحدها. غادي ندير الخماره باش ما ننساها حتى هي. كاين كتكون فيها بعض المرات هاد الحبوب الصغيره. ايوا صافي عطيو ليها البوكس. هادي خصها البوكس مزيان تبوكسي. تحكوها هادو لي بوم ديال الماء هادو سورتو وحكوها. كتبغي ربع ساعه نص ساعه ديال الحكان. هادي سميتها الحلوه المفضله عندي. كديرها بزاف الوالده ديالنا. الله يخلي لكم الوالدين ديالكم والله يخليها لينا. كدينا بزاف هادي وديك ديال البق ديك اللي تيكون فيها دوك الشريطات هكا. هاد الحلاوي ديال زمان زوينين. البنات هاد ماش نطول عليكم. غادي نحكها مزيان حتى نحكها مزيان وغادي نوري لكم. البنات انا زدت ليها واحد نص الكاس صافي دير دخلت ليا 2 كيسان اونص ديال تقريبا 2 كيسان اونص ديال الزيت. راه حكيتها مزيان واحد 10 دقائق. هانتوما كتشوفوا 2 كيسان اونص تقريبا. باش تعرفوا واش تجمعات البنات بقات ديروا هكا. ملي كتجمع لكم بحال هكا صافي راه مع الدليك كتسخن. هانتوما كتشوفوا بحال هكا على هذا الشكل وكتكوروها على الحساب اللي بغيتو كويرات صغار بغيتو كويرات متوسطين ديروا. انا غندير على هذا الحساب هذا وصافي. غادي تبعدوهم ديروا بحال هذا الشكل بحال هذا الشكل. غتبعدوهم شويه حيت فيهم الخميره. انا درت خماره وحده على حساب الخليط. على حساب الخليط ديالكم ديروا خماره حتى لجوج على الا درتو كيلو ولا درتو 2 كيلو. المهم راه ملي كتوصل الفران كتحل واحد شويه صافي. هي غير السر ديالها هي الدليك ما تكثرش ليها الزيت. هذا
هذا هو السر ديالها، دليك وفوالا، والمسائل قبلها، ما ديروش العافيه مجهده. المهم قابلوها، اللي دار شي حاجه يقابل باش ما تحرقش. هانتوما ما غاش انا ندير بزاف، غادي ندير تقريبا طبسيل صغير صافي. كاين اللي كيعجبنا كيديرها في الثلاجه شويه، ماشي بزاف، واحد 10 دقائق، ميم با ماشي بحال ديال الصابلي كتبغي واحد يديرها ديال الزبده، تكون في الثلاجه واحد 20 دقيقه ولا. اما هذه انا ما درتهاش في الحقيقه، ما درتهاش، غير دلكتها واحد شويه صافي. غنديرو غير الفلا البنات. كاين العيد هذا تجمعات مزيان بوحدها، راح معدلك. انا درتها شويه موين، ما كبرتهاش بزاف. كيلو الا ربع هادشي غادي يخرج ليا على حساب، كما قلت لكم، على حساب الكبر. الحقيقه هذه زوينه، كتكون حلوه مع اتاي، كتكون حلوه زوينه. غندير معكم باقي واحد 2 3 ونحبس باش ما يكونش الفيديو طويل، باش ما يكونش الفيديو ممل. انا كما كنقول لكم راه كنشوف الفيديوهات ديما، ما تيجيونيش مملين، كنشوف طال الاخر وصافي. الله يعاون الجميع، الله يعطي النجاح للجميع، واللي تنويتوه الله يعطيه لكم البنات، لان شي حاجه في قلبه الله يعطيها ليه، في النجاح، في الزواج، في الخدمه، في اي حاجه نويتوها ان شاء الله. وهاد العواشر يا ربي تعطى لكم ان شاء الله. انا غادي نكمل وحده بقات لي واحد شويه في الطاوه. بحال هكا الا زيتو هاد الكويره بقات دور واحد شويه باش تسخن في اليد ديالكم. باش نوري لكم وغادي نقطع. ها هي
هي بركه درت فيها اتساع باش ما تنفخش. وغادي نحاول نكمل واحد الطبقه اخرى ونرجع معكم. البنات الفران درتو باش يسخن نتوما كتشوفوا، و طبعا كنتسنى الفران شويه باش يسخن باش نديرو عاد نقصو. ولا انا درت هذا كيعجبني هذا الفران، حيت كيطيب ليا الحلوه مزيانه. عندي ديال الضو ولكن ماشي بحال هذا، كندير فيه بزاف الحلوه وكندير فيه الخبز. دابا غادي نبداو في الطابه الثانيه. نبدا ندير معكم عاود واحد شويه. غادي تقدر تخرج ليا 2 طاوات تقريبا مولافي. البنات كي دايرين؟ وجدتو شي حلوه، وجدتو شي هواد درتو. دروكا حنا عندنا البنات الجو زوين، كنظن حتى نتوما عندكم الجو زوين. حنا الجو في فرنسا دروكا صافي ولا سخون بزاف بحال الصيف. هانتوما كتشوفوا انا مصيفه، نورمالمون كيجيني البرد ولكن سخون الحال اليوم بزاف بزاف بزاف. كثروا الحليوات البنات. اللي عارف ما يدير يديرو، واحد كيدير ومنها كيتلهى وصافي. انا بعدا ما نقدرش نجلس بلا ما ندير شي حاجه، لان كنقلب ما ندير. واخا ما كنديرش في الفيديو كندير شي حاجه. دوكا رمضان ان شاء الله راه مشى، مبقى ليه والو. بنات ما عرفتش نطول عليكم. فوالا غادي نكمل هادو البنات، وغادي نقدر ندير معكم شويه ديال لي بغوشيط ديال الدجاج اللي رقدت هذه النهار. درتو البارح هذه اللي رقدت، درت لي قناه وداكشي. دروكا خصني غير نديرها في الكتبه ونتشاركها معكم، نقاسم معكم داكشي اللي كتب الله، ممشيش بعيد. البنات غادي نشوف الحلوه فين وصلت، حيت ما طلت عليها على غير مره، ما بغيتش تحرق بزاف. العود كانت قاصحه كتكون خايبه، تكون بين وبين. طعمو صلات شققات. غادي ندير الثانيه، الطاوه الثانيه اللي درت معكم. غادي نخليها تبرد، ما غاديش نقيسها. الا قصتوها البنات غادي تفتت ليكم. تخليوها. غادي نقدر نوري لكم ما باش نحركها. غادي تخليوها كومبليتمون حتى تبرد، وعاد كتبان لكم ولا لا؟ ها هي. تبارك الله خرجت مزيانه تشققات، وداكشي اللي بغيت. ما تكونش قاصحه، ما تكونش بارده، ما تكونش رطبه، موين. وان شاء الله غادي تطيب هذه ونرجع معكم. البنات الحلوايه خرجتها في الفران هانتوما كتشوفوا. جات زوينه تشققات، غربه 100%. هانتوما خرجت زوينه، وهي دركا غنخليها حتى تبرد كومبليتمون. عاد غادي نحيدها في الطاوه، حيت الا حيدتوها في الطاوه البنات وهي سخونه غادي تفرفت لكم، غادي تهرس. دونك خليوها
خليوها هكا تتبرد واحد شويه، واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقائق باش ما بردات، باش ما كتحيد فاسيلمون. فوالا، وعاد غادي نديرها لكم في التقديم ان شاء الله. دروك غادي ندير معكم البنات هاد سميتو لي بروشيت ديال البولي، زعما سميتو لي بروشيت ديال البولي. غادي ندير معاهم البولي غير شويه اللي قلت لكم رقدتو من البارح، شويه القزبر، الثومه، الزيت، البزار، الخضر كاع اللي كيكونوا، وبغيت نزينهم بهاد الفلفله خضراء صفراء مطيشه سوغيس، وهاد البصله. فوالا، هاد البصله حتى هي نديرو ليها شويه الملحه، شويه البزار، شويه وشويه البزار. صافي هادشي اللي كاين. وفوالا تتعرفوا لي بروشيت كي كيداروا، لي بروشيت كي كيداروا كديروا وحده، ندير واحد باغ اكزومبل هذا الفلفله سميتو، نديرو هاد الفلفله، غادي نديرو شويه ديال لي بروشيت زعما ديال سميتو، غنديرو شويه البصله، البصله سي با ايفيدون باش تخبط. غديروا واحد المطيشه، هذا اختيار البنات، الا بغيتو ما بغيتوش ما ديروش. انا كنفضلها هكا، كتجي زوينه زعما مذوقه. نبدلو شويه كما كنقول لكم ديما، شويه ديال حيت العين كتاكل قبل القلب، واش كيقولوا ليها. فوالا ديروا بحال هاد شويه على حساب افراد العائله ديالكم. ولا انا ندير بحال هكا، كتعجبني هاد الطريقه، كليتها ديجا وعجبتني. ولا بحال هكا الطريقه كتكون جميله وفيها الالوان. كاميرا هانتوما كتشوفوا زوينه. الوان خضراء صفراء، الوان الصيف كيقولوا النصارى لكل لو سولاي. حنا دوكا في فصل الصيف ان شاء الله، وعلاش لا ما نبقى ندير هاد الوصفات الخفيفه كما قلت لكم. مره الواحد يبقى يبدل في المائده ديال الافطار، ماشي ديما بحال ندير واحد شويه نقطعو على حساب داكشي اللي بغيتو، يكون صغير يكون مويا. ندير معكم باقي وحده ولا جوج. هادشي كاع زوين، الفلفله والبصله مطيشه، وكتعرفوا سميتو البولي زعما الدجاج هو كيطيب فيه ساعه ماشي بحال اللحم. البصله حتى هي زوينه، كتعجبني انا البصله بزاف. كاع الخضره زوينين، كاع زعما لي شوز بيو زوينين كما كتشوفوا. الوان جميله كتعطي الشهيه، البنات. شوفوا غنزيد باقي وحده ونحبس معكم باش ما نكثرش. هذه ما قطعتهاش مزيان،
هذا المقص، حيت المقص ديال هذا المقص ديال زعما الخضره، خاص ديال الخضره. كنت بغيت نديرها غير في المقله، ولكن قلت لا علاش لا ما نديرها شويه هنا. المقله فاسيليت لي الشوب، مي بون خص الواحد تشهيت هذه بشحال ديما كليتها. منها خضره، منها بروشيت. نتوما كتشوفوا الالوان كتجي زوينه. فوالا المهم خليكم معايا، ما تمشيوش بعيد. ملي غادي نكمل ان شاء الله غادي نقدم لكم جوج وصفات اللي درت. البنات لي بغوشيط انا كملتهم، هانتوما كتشوفوا تيجيو زوينين، الالوان صفرين خضرين، كيجيو يا سلام زوينين. كنتمنى يعجبوكم. دوكا غادي نطيبهم. الفران درتو سبيسيال بغوشيت عندي ديال الضو، وغادي نديرهم وغادي نوري لكم. انا كنديرهم ونقلبهم ونبدلهم البال وطيبوهم على حسب اللي بغيتو. كاين اللي كيبغيهم طايبين بزاف، كاين اللي ما كيطيبوش بزاف. انا كنبغيهم موين شويه وصافي. غتزيدي لهم داكشي اللي بغيتو، بحال الكمون، بحال كيجيو معتبرين البنات. هانتوما كتشوفوا كما قلت لكم واحد بقى يبدل ديما. هادشي كيكون خفيف وزوين ومتوزنين. البنات انا كملت جوج وصفات اللي درت معكم. درت معكم هاد لي بروشيط اللي درت ليهم هاد الفلفله حمراء وخضراء ومطيشه والبصله. هانتوما كتشوفوا جات معتبره زوينه. علاش لا ما نديروها في طاوله الافطار ديالنا ولا السحور؟ علاش لا؟ وسميتو والحلوه ديال البهله حتى هي اللي جات معتبره، جات مشقه وما كان زعما دايره زوينه. فوالا كنتمنى تعجبكم البنات. هانتوما الا عجبتكم ما تنساوش ديروا ليا جيم، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، مع الاهل ديالكم، وكثروا ليا اللايكات فضلا وليس امرا. وكنقول لكم رافقتكم السلامه.